8 ايام تحت فرقه زي دي. اشكركم فعلا على المجهود، انتوا عملتوا مجهود النهارده، مجهود كفايه. تخسر من مدريد 1-0 برضه مش هتعيبك، احنا خرجنا خرجنا بس خرجنا من فرقه ممكن تاخد المدينه. ما تشغلش بالك باي حاجه، اهم حاجه عمر المنتخب اليوم انتهى. ما تفقدش اصحابك وصداقاتك وحاجتك اللي انت فيها، لان اللي انت فيها دي لو واحد كلم واحد ولا اي حاجه، اي حد كان فيه كلام الماتش شغال انساه. خلاص ما كسبناش، نحافظ على فرص في مجموعه. مش انا بقى نقول بس لو كنا لعبنا فلان او عملنا فلان او جبنا فلان او اي حاجه، انتوا اديتم اديتم مقاتلين لاخر سنه، ولاخر سنه كنا ممكن نتعادل وبرده كنا ممكن نخش فينا جوان تاني، لكن الحمد لله اديتم بشكل ايجابي. انتم دلوقتي بقيتوا عناصر المنتخب الاول. ربنا يكرمكم، حافظوا على بعض زي ما قلت. شكرا.